انا هبدأ بمحمد الشناوي. بجد مش ناوي تفرد ايدك؟ بجد ما هو ده مش جول يجي فيك في حارس مصر الاول، ده مفيش غيرها، مفيش كوره غيرها اتشاطت عليك حرفيا يعني. مصطفى شوبير متهيألي ما راحتش عليه غير كوره واحده، يعني هي كانت كوره كده في الشوط الاول. محمد شريف بيسجل هدفين، جاي عايز يثبت نفسه فعلا، وان الاهلي ما بيقفش على مهاجم او ما بيقفش على حد عامه، مش مهاجم بس يعني. طاهر محمد طاهر اداؤه حلو جدا وعرضياته كانت حلوه بصراحه. ياسين مرعي بداية مدافع عنده طموح، لكن انا شايف ناقصه حتة كده ايه، السرعات في بطء شوية. قفشة والله مش عارف بيجري لمين في الملعب، بجد بأمانة يعني مش عارف بيجري لمين، مش عارف. تريزيجيه ما اقتنعتش بيه النهارده، لازم يفيد الفريق اكتر من كده ويفهم انه ما بيلعبش لوحده، معاه تيم كامل يعني. بجد كفايه انانيه. بالنسبه لعمر كمال عبد الواحد، هي نفس العرضيات اللي مش مفهومه، مفيش جديد. ديانج نشط جدا في نص الملعب، من اهم اللعيبه اللي هتعمل فارق بصراحه في نص الملعب. زيزو انا شايف انه متمركز غلط، معرفش وجهه نظر المدرب ايه بصراحه، بس مش مركزه يعني. عندك بقى حمزه عبد الكريم، محمد عبد الله واحمد عابدين، كلها شباب بصراحه خدت فرصتها النهارده، لكن مباراه مهمه للاهلي قبل بدايه الموسم.